كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم رجعنا لكم فيديو جديد، وهذا الفيديو شو راح يكون لابا؟ فيديو بجنن، فيديو اكيد دستي سيسب. اكيد دستي. اكيد دستي كان بقولوا وساكن سيسك شو رازي الباب. اكيد دستي تمام نكت بدس مكان. اذا كبده استتاب، اذا كبده استيمه بتكم رازي كذا. انك ترى شو رد وقت الضيق؟ تمام، بس انا بينم قلنا كان كيفكم نابي بشر كان كيفكم. المهم، مثل ما قلت لكم الفيديو راح تكون انه الصديقه هي راح تكون ايدي، يعني رفيقكم راح يكون ايدكم، مثل المثل اللي بيقول الصديق وقت الضيق. فاليوم انت راح تكوني بوقت الضيق، يعني انا ما فيني حرك ايدي، لا هي اللي راح تتحكم تطعميني وتشربني قهوه ومي وتعمل لي مكياج. شو بتحكي كيتش؟ ايوه. اكن نفسها. انا حتى مثلا اذا بدي احكي وبدي اضحك وهيك، وهي بايدينا رح تضل تعمل هيك. بلش. اذا ضحكت نشوف لابا رح تكون شاطره. اذا انا صار لي شيء وهي كانت ايدي، كونوا معنا وشوفوا. يلا نبلش. يلا نبلش. يا محمد، بس خايفة على فكرة، خايفة وكثير كمان. عادي. لأنه أول مرة هذا الشيء رح جربه، إنه أنا بحياتي ما حطيت اعتمادي على حدا. هلا بدنا نجرب. بحياتي أنا ما بعتمد. بس طبعا أنت كمان بدك تساعديني لأنه ما عم بشوف. أنا ما فيني ساعدك. لا، بدك تقولي يعني مثلا بدي آخذ الخدود. طبعا أنا ما فيني أقول لك إنه هون ولا هنا. لا، فيكي تقلي ما عم بشوف. بقول لك على يمين، بقول لك على يسار، فإن شاء الله تمرون. يا رازيل بي، يا رازيل. ان شاء الله تمر رازيل هيك. حرام لبسي لسه هلا لبستهم وطالع هلا بعد الفيديو طالعين مشوار. تم. لا، انا مبينه انه بعد الفيديو في حمام. يلا كونوا معنا ونبلش. يلا هلا انه انا لازم اربط ايدي، فما رح اربط ولا رح احرك ايدي، وهي رح تبلش وتشوف. خليني اقرب على الطاوله مشان انه ما تبهدل. قربي. حط ايدك هيك. وين؟ ثواني. okay. خلص حطي جنبك كمان عادي. حط هيك احسن. شو رايك؟ ايوه. انا ما رح احرك ايدي على فكره، يعني انه انت داير بدك قربي شوي لقدام، ما في مشكله. المهم يا جماعه، اليوم رح تكونوا معنا بهذا الفيديو، رح تشوفوا عم بحكي انا شوي شوي حتى لا بطلع. هلا اذا حكيت انا بسرعه شو رح تعملوا؟ ايه، انا اول شيء انه حابه اشرب قهوه. لابا شربيني قهوه. لا لا، هي مي. اوها، بلشت بالقهوه باول بهدله. ارفع. تمام، okay، حطي. ايه يا جماعه، ما قلتوا لي شو في شو ما في، خبروني عنكم، ايامكم، وعم بيعجبكم الفيديوهات اللي نحن عم نعملهم ولا ما عم بيعجبكم؟ اذا عم بيعجبكم الفيديوهات اكتبوا لنا بالتعليقات، اذا ما عم بيعجبكم الفيديوهات لا تكتبوا لنا بالتعليقات. ده عم بحكي بسرعه، لحقي، ما دخل، اصطفلي، انت حره. ولا تنسوا تشتركوا بالقناه وتفعلوا الجرس وتحطوا like. على فكره يعني طعميني طعميني. ده بدي اكل بسرعه كمان. اوه اوه. ما في بالبيت. ما بدي مي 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 مي. تمام. العمى، اذا حدا كان ايدكم الله يعينكم، بتروحوا فيها، تروحوا فيها. على فكره يعني حياتكم لا تخلوا حدا يصير ايدكم، نصيحه. دلابا شو بدك تعملي لي؟ هاتي على ذوقك، انا ما راح احكي. بلشت البهدله يا جماعه. okay. اوه، شكلها ما في بهدله بس شعري. شعرك عودتي. pardon. ارفعي. نظامية يا جماعة، على فكرة بهدلة نظامية. اوها لا بس شيلي شعري عن عيني قبل ما تبلشي. okay ما عاد تفتح. اي لون؟ لسه عم ترفع. الله الله عيوني هذيك يا جماعة. عيني صارت تبكي. Pardon. Pardon؟ وين الحمراء؟ لقدام شوي. okay okay حمراء. لا هاي مو حمراء. شعري لابا، ممكن تشيلي شعري؟ شعري. Pardon. حطي ورقة دانية. okay لا ما توقعت، ما توقعت. القمر بتجيب شي تاني. شو هاد لابا؟ حمراء. عرفت. ساعد امك. كل هاد شفتين؟ كل هاد؟ هي رح تعرفوها ولا لا؟ ها؟ okay. على فكرة كوافيرة بتجنن، بتجنن وحياتكم. على فكرة هي بس عم تخبص، ما بعرف شو عم تعمل. شو هاد؟ جميعا جميعا. يلا بهدلة نظامية. ما ضل شيء؟ شربيني قهوة. حاضر. على فكرة أنا بشرب القهوة لأنه عبيت تمي مكياج. عشو عم تدوري؟ عشو عم تدوري؟ هديك صارت جنب كاسة المي. وين مي؟ مي. غيت شعري قبل ما تبلشي. تحت العيون أهم شيء، بس بلشنا بالغلط، بس عادي. شيلي عيونك فوق. شايلته. ماشي هون ما عم شو إن شاء الله. عيون الثانية هون. وين؟ شو؟ يا حمانة المكياج اللي صار لي ساعة بظبط حالي كرمال الفيديو كله راح. حلو؟ بجنن. يا جماعة شو رأيكم بال look هذا؟ بجنن. أنا برأيي no no لا، انتهى مستقبل يا جماعة. هلا إذا حدا تفرج على الفيديو هيك انتهى المستقبل، راح. وعلى فكرة برجع بقول لكم بحياتكم لا تخلوا حدا يصير ايدكم، وخاصة اللي وراي وخاصة رفقاتكم، لأنه عن جد ببهدلوكم كتير، وأنا ما بدي حدا يفوت بهذا الموقف لأنه ما بتعرفوا. إن شاء الله إن شاء الله بدعي لربي إنه أنا ما يصير لي شيء حتى ما أخلي حدا يصير إيدي مشان ما أتبهدل هيك. برافو برافو لافا، شكرا على المكياج، شكرا لانك شربتيني قهوة وشربتيني مي وطعمتيني عن جد. شو اسكت؟ ايه ايه ما بي. برشام مع قهوة. عمي ما برشام والله متت. برشام مع قهوة. لا لسه عم تعمل لي حركة مشان لا شي بجنن. شو رايك نخلص الفيديو؟ بكفي بهدلة؟ بدي قومي قومي شوفي شوفي شو عملتي فيني. شو عملت فيني؟ شو عملت فيني؟ ثواني ثواني. يا يا هلا. لا لا سايكو يا هي. هيك زبط؟ هلا بنطلع. هيك زبط؟ شوف هلا هيك بنطلع. شو؟ يا لا يا اختي لا، خلي ايديك الك. الله يخلي لي دياتي، انا ما بدي مساعدة حدا، لا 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 مستحيل. على فكرة انا ما عم بقرب على الكاميرا لان انا صرت اخاف من حالي. هذا النقطات ليش؟ شو عرفني خبصتيني، حطيتي لي هاي، حطيت حواجبك كمان على فكرة، حطيتي هاي وهي لسه شوفي لمعة لمعة. بس عن جد صاير بجنن الميك اب. بجنن. اللي بده يعمل مكياج يطلع لعند لعند لا، بس ما عم نشوف ولا شيء. مشان الله لا طلعي فيني. اذا انت عم تخافي مني كيف ما عم بخاف منك. انت كل حالتك حلوة. ايه ضحكت عليك كلمتين حلوين. والله. تمام خلص هذا هو. هون ليش صاير اسود؟ ليش ما عرفني انت حطيت لي المسكرة، المسكرة من هون؟ هون هون حطت المسكرة هون، جابت لي الحمراء عم تعمل لي هيك. شو هذا؟ انت بس عن جد صاير بجنن. okay. الون الفيديو اليوم كان هذا، قضينا وقت هيك حلو مع بعض، وبتمنى انتم كمان تكونوا قضيتوا وقت حلو معنا. لا تنسوا تشتركوا بالقناة وتفعلوا الجرس، بنحبكم كثير. bye bye. bye bye، بس لا تنسوا.